السلام عليكم ورحمة الله. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشوفوا لي فيلان لي ريزو لوكو فيرتويال ديال كيتكونفيغورو في لي سيسكو في لي سويتش حنا غنشوفوا لي سويتش سيسكو ان شاء الله. غنحاولوا نفرقوا هاد الفيديو لفقرات لي بارتي غنشوفوا فيهم نتعرفوا فيهم على لي فيلان ولي تيب ديال لي فيلان اللي كاينين ولي تيب دو كونفيغوراسيون ديال لي بور سويتش سيسكو، ونشوفو كذلك الكونفيغوراسيون ديال لي فيلان في ان سيسكو في ان سويتش سيسكو، ونشوفو كذلك كونفيغوراسيون ديال لا كونيكسيون انتر دو سويتش ولا بلس سويتش سيسكو لو مود 5. دونك نبداو ناخدو نعرفو بعدا لي تيب ديال لي فيلان اللي عندنا. بعدا شنو هو اول حاجه شنو هو لو فيلان وشنو هو لو رول ديالو. ان فيلان سي ان réseau local virtuel. Il peut être créé sur un commutateur de couche 2 pour réduire la taille des domaines de diffusion. دابا الا كان عندنا une société ولا اون ايموبل كبيره مثلا فيها بزاف ديال لي بوست، عندنا بزاف ديال لي بوست وان ريزو كبير، عندنا بزاف ديال لي بيريفيريك ديال لي هوت، وبغينا ديك لي بيريفيريك نقسموهم على حساب بحال دابا لي دومين، بحال دابا لا جيستيون كوميرس، بغينا نفرقوهم. هاد لو فيلان هذا هو الخدمه ديالو، كيحاول انه يقلل داك مكيبقاش الريزو كبير بزاف، كيديستانغي ما بين لي بيريفيريك. بحال دابا هادو غناخدو مثلا بحال دابا هنايا هادو لي بيريفيريك، شويه شارج. بحال دابا عندنا بزاف ديال لي بيريفيريك ديال لي بوست، بحال دابا هادو بغينا نجمعوهم بوحدهم وهادو بغينا هادو بحال دابا مثلا هادو جيستيون وهادو ماركتينغ. ملي كنكونفيغوريو هاد لي فيلان كيعزل لينا هو في الفيرتويال، هما كلهم في نفس لو ريزو مكونيكتين في نفس لو سويتش ولا في نفس لو كوميتاتور مكونيكتين، ان كوميتاتور ولا اكثر، وكل كل دومين كنعزلوه بوحدو. هذا هو الدور ديال لي فيلان، كيعزل لينا فيرتوالمون، كيعزل لنا بحال دابا 5 ولا 6 ديال لي بوست، هادو ديال جيستيون، هاد 5 اخرين ديال ماركتينغ، هادو ديال ادمينستراتيف، كل حاجه بوحدها كيعزلها لنا. هذا هو الدور ديال كيسهل عندنا داك الريزو ما كيبقاش كبير بزاف، كيف كيعزلنا كل واحد كل دومين بوحدو. و بالنسبه لي تيب ديال لي فيلان عندنا 4 ديال لي تيب ديال لي فيلان اللي كاين لي فيلان اللي هو كيكون الاولاني لي فيلان باغ ديفو، نيميروطيهم هنايا. هنا عندنا لو فيلان باغ ديفو، هاد لو فيلان باغ ديفو كيكون عنده لو نيميرو 1 فيلان. ملي في لو سويتش ولا في الكوميتاتور كيكون لو فيلان باغ ديفو 1، لو نيميرو ديالو 1. هاد لو فيلان باغ ديفو اللي كيكونوا فيه كلهم كاع لي بور كلهم كيكونوا في هذاك لو فيلان 1 باغ ديفو. من بعد حنا عاد كنحولوا ندير فيلان اخرين كنبدلوا ليهم لي فيلان. وهاد لو فيلان 1 باغ ديفو تا هو كيكون لو فيلان ناتيف. حنا غنشوفوا لو فيلان ناتيف من بعد. عندنا لو فيلان باغ اللي هو باغ ديفو، عندنا لو فيلان دو دوني، عندنا لو فيلان ناتيف، وعندنا لو فيلان le VLAN de gestion، وعندنا لو VLAN de فو اي بي. هذا فيلان بوحدو غنشوفوه من بعد، غنشوفوه في ما دخلش في هاد الباراغراف هادو اللي غنديرو لي باراغراف الاولاني اللي غنديرو ما دخلش فيهم المهم هو باش نذكروه صافي.